السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوفو ان شاء الله في هاد الكور لانستالاسيون و الكونفيغراسيون ديال الدي ان اس سكوندير. الدي ان اس سكوندير اللي كيمثل لينا واحد النسخة على الدي ان اس بريمير. مثلا في حالة وقع لينا شي بروبليم في السيرفور دي ان اس بريمير، كيجي سيرفور سكوندير وكيعوضو. بالنسبة للسيرفور بريمير كيمكن باش اجوتي موديفي سوبريمي اكسيتيرا. اما بالنسبه السكوندير كياخد غير لا باز من سيرفر بريمير وعنده لا ليكتور. غادي نبداو اول حاجه عندنا هنا سيرفر بريمير، وهنايا عندنا سيرفر سكوندير. هنا ديجا في سيرفر بريمير كنا ديجا كونفيغوران دي ان اس، غنديرو كيلكو موديفيكاسيون. غادي نمشيو ل etc، غنديرو في اي نيمد بوان كونف. فوالا، هنا عندنا لا زون ديريكت و الانفيرسي اللي كنا ديجا كريناهم. غنديرو لي موديفيكاسيون. هنا عندنا زون استانتيك بوان بي او. هنا تيب ماستر، يعني غنخليو تيب ماستر. غادي نديرو نوتيفاي عفوا نوتيفاي يس. غادي نزيدو تاني تاع الميزاجور. غادي نديرو allow transfer. غادي نديرو لادريس ديال السيرفر دي ان اس سكوندير، يعني كي ترانسفيري ليه لا باز ديال فيشي زون ديريكت. غنديرو مثلا عندنا حنا هو 1 3 بوان فيرغول، نزيدو لا كولاد غنديرو بوان فيرغول. فوالا، دابا غادي نمشيو دين فيشي زون او لا زون انفيرسي. عندنا هنا زون انفيرسي تيب ماستر. هنا الفيشي غادي نزيدو نوتيفاي. هنا نوتيفاي يس. وهنا allow transfer باش كيصيفط كي ترانسفيري للسيرفر سكوندير. 192.1.3. فوالا، دابا غادي انغيستريو الفيشي دو كونفيغوراسيون. غادي نديرو دابا الموديفيكاسيون على لي فيشي د زون ديريكت و انفيرسي. غادي نمشيو للفار نيمد شروط var named. غنديرو في اي ايستا نتيك بوان بي او بوان زون. غادي ناجوتيو هنا دي ان اس سكوندير. قبل من هذا هنا غادي نديكلاريو دي ان اس سكوندير، يعني نديرو ان اس وهنا لادريس ديال سيرفر سكوندير اللي هي 1 3. من بعد ناجوتيو غنديرو سكوندير بوان استا نتيك بوان بي او بوان ديال لا غاسين ان ا. هنا لادريس ديال سيرفر سكوندير اللي هي 1 3. غنقومو بنفس الشيء في فيشي زون انفيرسي غيف. فوالا، غادي نديكلاريو بعدا دي ان اس سكوندير ان اس 192.168.1.3. هنا دو ان بوينتر secondaire point esta chic point be. Voilà. غادي redémarrer service named
service named restart. دابا سالينا الكونفيغوراسيون في السيرفر بريمير. غادي نمشيو دابا للسيرفر سكوندير، غادي يكونوا مكونيكتين طبيعة الحال بيناتهم بان سويتش مثلا. فوالا قبل من هذا كنا غادي رونوميو سيرفر سكوندير، غادي نعطيو مثلا سكوندير. نشوفو لادريساج بعدا، غادي نعطيوه if config TH0 192.168 1.3 net mask passerait par défaut. نتيستيو كونيكسيون مع السيرفر بريمير. فوالا الان غادي نديكلاري قبل من هذا غادي نانستاليو باكيج ديال دي ان اس والشروط في لو سيرفر سكوندير. غادي نمشيو عفوا نمشيو لميديا سي دي روم. فوالا غادي ندخلو لداك لو دوسي بالزرق اللي سميتو فيدورا، غنديرو سي دي فيدورا اليس. غادي ندخلو ار بي ام اللي فيه لي باكيج، غنديرو ار بي ام مو اي في اش بيلد. فوالا والان غادي نانستاليو الشروط. فوالا دابا نمشيو نديكلاريو، ضروري نديكلاريو لي زون. غادي نمشيو في اي اي تي سي نيمد بوان كونف. غادي نديرو كوبيي كوبيي هنا غنديرو كولي. فوالا هنا لو ميم نون ديال الدومين اللي هو istatic.be istatic.be. هنا تيب غنحيدو ماستر، غادي نديرو سليف يعني سكوندير. سليف غادي نديروه لتحت، غادي نديرو هاد بوان فيرغول ديال سليف، غادي نديرو ماسترز، غنفتحو المعقوفة، غادي نديرو لادريس ديال السيرفر بريمير يعني منين كيجيب الميزاجور. فوالا هذا الفيشي الزون ديال لا زون ديريكت اللي هو static.be.zone. هادي معندنا من نديرو بها، غادي نحيدوها يعني الميزاجورية في ديك ماسترز، كنديرو لادريس ديال السيرفر بريمير. هنا عاوتاني في لا زون انفيرسي، هنا نديرو ريزو 1.168.192 تيب سليف. static.be.ref وهنا كنديرو ماسترز 192.168 1.1 بوان فيرغول. هادي نحيدوها. فوالا الان غادي نعطيو لي زوتوريزاسيون على الريبرتوار var named و named شروط named شروط var named شروط var named. يعني ضروري نعطيو لوتوريزاسيون باش
كيحط الميزاجور في لاباز دو دوني ديالو، والا واخا يستقبل ما ديش احط في لاباز دو دوني ديالو. غنديرو شمود 777 var named var named شروط var named. فوالا. دابا نريديماريو سيرفيس ديال الريزو، سيرفيس نيتورك ريستارت. فوالا الان نريديماريو سيرفيس نيمد، سيرفيس نيمد ريستارت. ديجا كان عندي ماغيتي، كنت ندير ستارت ولكن ماشي مشكل، نعاودو ريستارت. فوالا. دابا غادي نمشيو الفار نيمد سي دي شروط فار نيمد، غنديرو اليس. فوالا هما دوك لي فيشي د زون اللي في سيرفر بريمير هما تكرياو في سيرفر سكوندير. يمكن لينا نافيشيو الكونتوني ديالهم، نديرو كاتش استانتيك بوان بي او بوان زون. فوالا هنا كيعطيك لوريجين، هنا لي زانفورماسيون، هنا اوريجين يعني منين جابو من دومين استانتيك بوان بي او تاع السيرفر برينسيبال. يمكن لينا عاوتاني نشوفو نديرو كاتش استانتيك تاع الفيشي د زون انفيرسي. فوالا ها هو جابو من لوريجين، منين جابو من فيشي د زون انفيرسي تاع السيرفر بريمير. فوالا. نتمنى ان الدرس يكون قد نال اعجابكم، ولنا اللقاء ان شاء الله في دروس قادمة بحول الله.